السلام عليكم. سلام حبيبي. ما عندك فد الف اريد اشتري بلفه، جوعان. وليش الف حبيبي؟ صدق كذب، استريح هسه انزل لك انا عشاء. رحم الله والديك. استريح قلبي، استريح. الله والديك، الله والديك. أصلاً جوعان كلش من البارحة ما واكل. لا. غدا ما اتغدى. تدلل. بلكت الله يطلعون ذولا برنامج الصدمة ويصوروني واشتهر، يا الله. كابتن، كابتن ابو المحل. ها حبيبي، تفضل، شنو انزلكم؟ اقول لك حبي، اي شيء عندك مشاوي نزلن للاخ. بلا؟ اي. شكل مشاوي. الله والديك عمي. حبيبي، بالعافية قلبي. بعد شنو محتاج؟ امرني. والله بس مي وشاي. مي وشاي. بس. سهله. رحم الله والديك. هسه وين صاروا؟ غير يجون يفاجئوني ويقولوا لي برنامج الصدمة. كابتن، فدوه مي وشاي. الله والديك، الله والديك. ما عليك، هذا السفري. الله انا عليك. عالم. الله والديك، الله يكثر من امثالك. حبيبي، خادم انا. الله والديك خالي. حبيبي. الله يعزك. قلبي، الله يكثر من بالعافية. أمثالك. عمري، الله هلا يهديك. فيك. الله يهديك. حبيبي، شنو الفيلم؟ شو لا برنامج الصدمة، لا لا، يا الله انقطيت ب70,000 بالقوال. خل اقوم اصيح له. يا وليد، خالي، تعال خالي. خالد. تعال حبيب. خالد. تعال بعد روحي. اقول لك انت يعني لا برنامج الصدمة لا بطيخ، صدق فقير. أما والله فقير وجيت. صدق كذي، الزم هاي واسبوع كامل تجلب وتغسل بالمطعم. عمي ليش وتعمل أنا شو علي لا. عمي؟ ادري شنو انا فتح داره مال ايتام. عمي توكل. امشي. توكل عمي، والله مش علي. سويته ولا فد يوم بجيت، بجيت الخاطرة.